يا صباح الخير، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله اموركم كلها بخير وعلى خير. انا بخير الحمد لله. كنفطر وانا نقول علاش لا ما نشاركش معكم هذا النوع ديال الطوست اللي كناكل هاد الايام، زوين بزاف بزاف. بما انني هاد الايام ما كنعجنش، فكنحاول نشري هكا شي حاجة اللي هي زوينة من برا نقدر نفطر بها مع الصباح. ساليت ماشي غير انا، تباين كيعجبها وتا محمد كيعجبو ديال ال coconut. اصلا اكتشاف محمد الصراحه، واحد المرة جابو باش يجربوا وعجبنا ولينا بقينا كناخذو. المهم راه زوين بزاف بزاف، داير شي 5 فاصلة شي حاجة في هذا، في كاع المحلات كاينين، موجود يعني في اي محل غتلقاوه. ديال ال coconut عرفتو بنين بزاف بزاف. كتقدروا تاكلوه مع الشوكولا كيجي زوين. انا كندير معاه زبيده وكندير معاه اي confiture. كنت البارح درت معاه هذا ديال المشماش، ودابا غندير معاه ديال strawberry. عرفتي راه كيجي بنين بنين بزاف بزاف. المهم بغيت نشارك معكم شي حاجة هكا. المهم انا غنفطر على السريع باش نخرج، بغيت نتقدى بزاف الحوايج من Thüringer shop، وهذيك الساعة نرجع عاد نوجد شي فطور اللي هو مزيان ليا انا ومحمد. المهم غير باش ما نسخفش ناخذ لي شي حاجة هكا بزربه. يلا. المهم الثمن 14.40 وهادو ب16.80، زوينين هادو، عجبوني فنين. هنا كيسان عجبوني هادو cute، ناخد شي واحد. السلة ديالهم stylé ديال الماء، عصير كبير على العصير صراحة، الماء او ice coffee. هادو زوينين ولكن ما عرفتش واش كيصديو ولا لا. هادو دغيا كيتصداو. غناخد شي وحده بالمعلقه ديالهم، زوينين هكا في الفطور، يوغورت شي حاجة هكايا زوينين. كاين هاد square وكاين هذا دائري والمربع، جوج رينجات. كيما تعرفوا واش غيتصدي ولا لا. كيسان غرار ماشي كيس. كاين في الشكلات هادو كنت خديت في رمضان ما صداوش، طلعوا زوينين بزاف. ما لقاش كان. المهم ماشي كل سورين كت. حتى هادي كنت خديتها من هنايا، صدقات زوينة. عندي هادو حمرين زوينين حسام. الكتوبه ديال العربية غتلقاوهم هنايا. الكتوبه هذا اللي كداير هكايا فيه ديال العربية، غير قلبوا. انا في ما نقلب دابا already يعني جاوي هذه اللغة الماليزيه، كاين انجليزية وكاين جاوي اللغة الماليزيه وكاين العربية. عرفت هذا الرسم زوينين ديال الحلوين. درت الحوايج الصراحة زوينين وغير 2 رينجت. ها هو عرب، شتو ها هو العربية. شوفوا هذا ديال الحروف، وها هما ستيكرات اللي قلت لكم اللي كتشجعوا فيما كانوا شي حاجة كيلصقوا sticker. المهم الفكرة زوينة بزاف وصراحة مشات مع باين، نجحات مع باين. كاين كاع اللغات، كاين اللغة الانجليزية وكاين العربية وكاين الجاوي الماليزيه اللي مهتم بالماليزيه. من الجهة ديال المقابض الاكسسوارز ديال الشعر، هذيك ديال ال sticker اللي كنت درت لها مني طاحت وتجرحات، خديتها من هنايا زوينة. كيكونوا فيها الاشكال، بحال مثلا هذه فيها الرسومات وهذيك الاخرى فيها اشكال، ما عرفتش فين هي هنايا. المهم راه كاينين غير هنايا، قلبوا غير هنايا غتلقاو. Cute. عندهم تقاشر زوينين، مجربه من عندهم تقاشر qualité زوين. عندهم حتى ديال الدراري الصغار، كبار وصغار. مثلا هذا ديال الدراري الصغار ولكن كبر من بيان هذا. بحال هادو كاينين في SHEIN، ولكن هنا رخاص، هنا بجورنجت. المهم كاين الاختيارات الصراحه. وكناخذ من هنا دوك الليبات لا الشفافين، كناخذهم من هنايا دغيا كيتقادا، كيبقى اغلبية كيبقى الكحل. الكمام حتى هما كاينين هنايا، بحال هاد الكمامة واخده من هنايا، عندي بحالو، واخده الكحل وواخده اللون ديال اللحم، لون الجسم، لون اللحم. المهم وهاد الجهة كاين فيهم الصنادل تورينغ 5 دراهم. هذا زوين بزاف ديال تنظيف الحمامات، رائع، عرفتي كينظف بشكل عميق، كيحيد هذاك ال calcaire اللي كيكون لاصق في الحيوطه، وهذا في الدوش كيحيدو زوين بزاف. ولكن بطبيعة الحال لبسوا اللي قالت لانه قوي. هذا زوين ولكن ريحته مجهده بزاف، عرفتي خنقني انايا. المواد اللي دايرين فيه قوية بزاف، خاصكم ديروا كمامه لا بغيتو تستخدموه. الورود بغيت نشري صراحة شي ورد، شي حاجة جديده. هذه كلها ورود. بلاصة كلها خاصة بهذا الزراعة، المحابق وداك الشيء، ال decoration ديال هذا. ولكن اذا داكشي اللي بغيتو تزرعو، خاصني طابيات للدار بحال قدام حمام بيان، خاصة باش نغير ديالها، دارت بزاف تكرفسات. عجبتني هذه، كان مكتوب على welcome home، ولكن ماشي مشكل، حتى قدام طواليت ماشي مشكل. كاينه هذه pink، ديال الثلج زوينين، cute، زوينين، عجبني الشكل ديالهم. ولكن هادو ياخذوا دابا مساحة ماشي بحال دوك الطوال. لكن الصراحة راه هذا العرض ديالهم قليل، صغير زعما. حتى هذا ديال الثلج زوينه، لكن انا عندي اللي كنحاول انني نتقدى بالعقل. هادو زوينين، هادو شي ساهلين باش تخرجي الثلج. ايس كريم، ايس كريم عندي بحال هذا. شنو ندير معكم ايس كريم؟ المهم هاد البلاصة كلها خاصة بالبلاستيكيات. شفتوا شحال ديال البلاستيكيات؟ انا ماشي من كاين النوع اللي عزيز عليه يشري بلاستيك بزاف، انا لا، كنشري الحاجة اللي vraiment خاصاني، ما كيتيرنيش بزاف الالوان وزعما بلاستيك ما عرفتش. زوين هادي، فن، تحك لك تبرد لك القلب. Cute البيوني والماما تبيوني. هادو زوينين، هادو عندي. جابو الطباس الكبار فنين، شحال تورين قلت هما زوينين الصراحة، والله الا زوينين، عرفتي تقالين، تقال الصراحة بزاف تقال. درجه الازعاج. زوينين هاد دغيا دابا غيطيروا بيهم. الصراحة انا ما خاصنيش طباسل. دابا قرب العيد، الهنود ما عرفتش واش ديال الالوان ولا ديال الاضواء، والله ما عقلت. فبداو كيحطوا الزينة ديال هذاك الشيء ديالهم. حتى هادو السكان ديال هذا اللي كتقضي فيهم تما دايرين فيهم هذاك الشيء، مسالمين مع بعضياتهم. كيعيشوا كاع الاحتفالات وكاع الثقافات وكاع الاديان. بغيت نوريكم هذا زوين بزاف، عرفتي كيخرج واحد ال moist cake رائع، والله جربوه. 2 ringgit جاهز، كتزيدوا عليه غير هذاك الشيء اللي كاتبين لكم هنايا صافي، بيض وزيت زيت ما نعرف شنو، كيطلع زوين. انا كنشريه دائما. رجعت للدار واخيرا. المهم خديت هذا المشتريات كلها اللي غنوريكم من عند 2 ringgit. خديت هذا اول مرة غنجربو، وخديت هادو cute زوينين ديال الزيت. بالنسبة لجهة الورد خديت هادو cute زوينين، وهادو انا كيعجبني كنخرج هكا pique-nique وهذا كنزوق بهم هكا الطويلة كيجيو زويونين، او كنتصور بهم ماشي غير للدار وصافي. زويونين cute زوينين. خديت هذا زاج، هي باش نحلها زاج من الداخل، كديري فيها الماء ديالك ولا ice coffee ولا شي حاجة هكا الا كنتي خارجه ديها معاك. cute زوينة حتى هي عند 5 دراهم. المهم هادشي كله كنوريكم عند. خديت البيونه هادي اللي وريتكم، وخديت ليا انا هادي ديال ice coffee غزاله، عجبني الكاس. خديت لي هذا بحال هكا كنبغي نخرج هكا غير لتحت، وهذا نفطر على برا لتحت في الجرده ولا هذا، كنبغي شي حاجة غير هكا صغيرة اللي ندير فيها مثلا الكاس ديالي وشي حاجة هكايا بسيطة غير انا بوحدي مثلا، فزوينه. ما كاتبين happy couple ولا اين، انا نخرج غير بوحدي غير سولو، مني يطلعوا ليا في راسي نخليهم ونخرج راسي. وهذه حتى هي قريعه بحال قريعه ديال الماء، وهذا بحال الكاس، وهذه لداخل زاج. المهم خديت هذه اللي قلت لكم عليها عجباتني، وشوفوا شنو ناسقت معاها. هذا الكويس هذا حمقني، شوفوا ال détail ديال اليد ديالو، يا ربي يا ربي ما يتمحاش هذا الشيء دغيا، مع غير 5 دراهم فدغيا هادشي كي فكنتمناو هذه زويونه بالمعلقه ديالها، بحال مثلا هنايا الشوفان ولا يوغرت هكا dessert، وهنايا ال coffee ديالك ولا عصير ولا حليب اللي كان هكا الفطور ديالك خفيف وزوين. وهذا اللي قلت لكم عجبني بزاف خديته ديال الماء. وشوفوا عجبني ما يمكنش ما ناخذوش، زوين. وهذا لقيته غير بالصدفة في جهة اخرى، وكيبان بحال ديالو ورا كل واحد والرسمه ديالو، ولكن قريب لبعضياتهم في الالوان. فهاد الكاس خديته مع هادي، وهاد ال bowl هادي خديتها مع هادي. هكا ملي كنصيفط بيا مدرسه هكا كنبغي نجلس ونفطر فطير هكا زوين، اغلبية كنزل نفطر في الجرده هكا بوحدي. وخديت هاد الكاس هذاك بالغطا ديالو زوين. انا نقول لكم واحد سميتو السر سر سر الغطا، كتحطوه مثلا ملي كتحلوا هذا الكاس كتحطوه هكا على الغطا، شوفوا شنو فين كيدخل هذا. المهم التفاهة ياك، ايوا انا عزيز عليا التفاهة. هكا كيجي زوين cute البيان وليا بجوجنا زوين زوين عجبني. وخديت طابيات، نوريكم طابيات. خديت هادي بيان ملي كنبغي نخدم ليها شعرها curly، كنبغي شي حاجة شي رشاشه اللي ندير فيها الماء وداك الشيء اللي كنخلط ليها ونبقى هكا نرش ليها. فخديت هادي ما عنديش سبراي، وهادي مراية زوينة عجبتني كيجيو فيها جوج. المهم ها هي ما بغيتش نحلها باش ما جيتي. المهم فيها جهة مراية عادية وجهه مراية مكبره. كاينه هادي بهذا الشكل، وكاينه هادي simple. المهم مكتوب فيها شي حاجة هنا. المهم هاد جوج شكال. هذا خديت هادي اللي غنحط عند البالكون كنظن. وخديت هادو، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، أربعة من هادو. وهذه ديال قدام الطواليت ديال بايا اللي وريتكم. مع غادي نبدل الفراش، غادي نخمل الفوطويات ولاو حالتهم، غادي نصبن ديال الفوطويات ونبدل. عندي جوج، عندي هادو المخاد ديال pink وعندي هذاك ال orange مع الزربيه ديالو. فمني غنفرش ان شاء الله ال orange، غندير هادي قدام الطواليت ديال باين في ال orange. ومني دايرة دابا pink، دايرة وحده pink قدام طواليت باين، طواليت باين على برا، وطواليتنا حنايا داخله في بيت نعاس ديالنا، فهمتوا؟ master room. فعندها هذيك، عندهم ديالو هذه اللي جات على برا، كيبغي يكون داكشي متناسق زعما. فالمهم خديت لها هذه، غتفرح بها. وهادو خديت منهم اربعة لهذا الكوزينه، هادو حدا الكوزينة وحدا هذا الفلتر ديال الماء، حقاش عندي كوزينه على برا وكوزينه لداخل فين كنطيب، وكوزينه على برا style امريكا، وعاد لداخل فين كنطيب وفين حاطه الماعن وداك الشيء. فالمهم فغنديرهم في الكوزينة بجوج باش يجيو متناسقين. كانوا هادو هما المشتريات ديال اليوم. المهم غادي نوض نوجد راسي. محمد صونا ليا، قال لي نخرجوا نتغداو على برا، فغادي يمشى ويجيب بيان. غادي نوجد راسي على ما تجي بيان، حتى هي نبدل ليها ونلبسها مشطله، وهذا ما كتجيش شعرها طالع للسما مع اللعب وهذا. المهم غادي نلبس وغادي نحاول نصور لكم هكا شي لقطات خفافين. ما كنبغي الصراحة نصور بزاف ملي كنكون خارجه انا وبيان ومحمد وهذا. اصلا محمد كينزعج بزاف من التصوير، ما كيبغيش التصوير بزاف. فالمهم نحاول نصور هكا لقطات وصافي. Jacaylka barbaari burburka ilaali beerkiyo wadnahaaga badweyn ogey. I don't need nobody. Baby, kale kale ah. مطعم عربي، سير بنك باين كيعرفك. المهم طلبنا هذا فتوش فتوش فتوش، مقبلات. بيان. كباب. المنيو ما دايرينوش بالالوان زوينين، الاكل ما كيشهيش الا اللي عارف. حنا دابا عارفين الماكله، اما اللي ما عارفش ما عادش يزعم يشري. يا ماما فلان. بيوني لابسه، وريني وريني وريني. هيا، شكون شرا لك هذا؟ شكون شرا لك؟ أتعرف. انت عارفه في عمري. شكون شرا لك السروال؟ سكن. شكون شرا لك السروال بيان؟ ها. شكون شرا لك السروال؟ بابا. بابا. شعرها. Go away. Go away. بيان سخونة، يا سلام. مو عشان شيء، نحط الليم شوية، مو عشان شيء، عشان صحتك بس. كمعلومة، أنا كان كيسحب ليا المرق اللي كيقدموه في المطاعم اليمنية كتاكلي مع الرز. قال لي محمد لا، هذه تعتبر مقبلة، شربيها قبل ما يجيبوا لك الماكلة ديالك. المهم معلومة جديدة، شكرا محمد. عادي، محمد ما ينتظر أحد. أنا هذا الرز أنواع، أعمل لك ثلاث أنواع صح أو أربعة؟ ثلاثة. هذا إيش اسمه؟ كبسة. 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 مضغوط. من مضغوط. مضغوط، مندي، وهذا شنو سميتو البيض؟ ما أعرف، الكبسة مندي. كبسة. مضغوط. المهم كاين كبسة وكاين، عرفنا المندي. هذا مضغوط وهذا كنظن هو الكبسة. أنا كنظن الكبسة هي هذه لأن هذه حمراء. أنت عارف. ليش السوريين ما يعملون؟ أنت قال لك عملت السلطة على الطريقة اليمنية يجيبون الليم والحامض. ما حامد. يا الحامض بيوني. هذا كباب. ماما. مشكل الرز اللي طبخ. ما اسم هذا؟ اسمه سميتو؟ كاتشب. كاتشب هذاك، ولكن عندك انت ديالك، ها هو ماما، باش ما تكحيش عليا هذا. OK، ها هو عندك هنايا. اهلين وسهلين بنور هالعين. بنجيب الصاجة، تا اورجيكم شو هيعمل فيها. ريش غنم بدهنتها، لحمة فتيلة مقطعة، بصل وثوم، شوية فليفلة، بندورة واختها الكرزية، وشوية دهنة مشان صحتك. هلا بنحط القصدير هيك وبناخدها على النار المباردة، هي هي هيك بنحطها. بنجيب الجبنات مشان صحتك. جيب الدوريتوس. اي اطيب شغله بهالخروف، انا عن نفسي رح بسم الله كريم واجي عند. هادشي علاش محمد قال لي درت لك الحامض فقط عشان مو مشان شاي، عشان صحتك. كنتو فيها. الشاي حتى هو شاي عدني، يا سلام. يا سلام. Push 1 2 3 push. 1 2 3 push. Look. واخا طيب، واخا. A little bit here. وشو my was it? ها هو ديالك اختي، تيبرد. OK، سخون سخون. ماما، come let's go. Go to the. مصرة أن هذه هي بيان، listen. It's okay ماما، it's okay. امسحي تحت بس، امسحي هذا بس الطويل العريض، إيه. Okay, finish. Now I have is long, you see? Yes, little bit. Just connect like this. Yeah. Little bit, okay? Okay. Bravo. بطالة بيان. ما هي بطلة. Okay, right like this again. Smart إن شاء الله. Go. B. B. Okay. استغل الوقت دير ال homework ديالها. One again. اه، bravo. Oops. It's okay, it's okay. I can seven it. Little bit, little bit, little bit, a little bit, okay. What? Here. هو عنده الصبر معاها، نقول لي قريها نتايا، انا ما كنصبرش. لا. نتايا كتخدم معاه بهدوء وكتفهمها وكتعرف كيف تتعامل معاها. المهم، وصلنا لنهايه الفيديو، نشوفكم ان شاء الله في فيديو قادم. Wait. Do like this. السلامه. Okay. Yeah, let's go, let's go. Put a little time. Kill it, kill it. Kill it, hit a nigga, salam alaikum. Kill it, kill it.